السلام عليكم المتابعين ديالي العزاز، كيف صبحتوا؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا la vidéo ديال اليوم. هانتم المتابعين ديالي العزاز، اليوم جيت نشارك معكم المرقه باللحم وبالفريت. هانتم كما كتشوفوا اللحم ديال البقري هنايا هانتم. ودابا غادي غنديروا التوابل. هانتم كما كتشوفوا عندي هنا قزبر ومعدنوس، كنخدم غير بيديا. وعندي هنايا بصله مقطعه، هانتوما كما كتشوفوا. الخضاريه اللي كانت عندكم هذيك العاديه، ممكن ديروا وحده، ما تكثروش البصله. ودابا غادي نديروا العطريه، نديرو الخرقوم عرق، بالنسبة للناس اللي كيبغيو يبقى يرقدوا الحيمات في العطريه، ما ديروش الزيت، رقدوهم غير ديروا شوية العطريه وديروا شوية ديال الماء فقط، ما تكثروش الماء، ديروا غير شوية باش ديك الحيمات تشرب العطريه، ما ديروش الزيت في الاول. غادي نخليها انا تشرب العطريه حساب شي نص ساعة بحال هكاك، عاد باش نبدا ندير الزيت ونبدا نقلي فيها. درت سكينجبير، الابزار، الخرقوم معرق. دابا غندير الفلفل الاحمر، وغادي ندير الملحة حسب الذوق. ما تكثروش الملحة لان دابا غنديروا شوية ديال شوية السمن، وغادي نديروا الزيتون حتى هو فيه الملحة. صافي، وغادي نديروا واحد شوية ديال الماء. دوك الحيمات كاملين تشربوا هاد العطريه. كل نهار كنشارك معاكم البهيم. اليوم قلت غندير هاد المريقه، ضروري نشارك مع المتابعين ديال العزاز، خصنيش نغيب عليكم، يوميا خصني نصور لكم. كاينين الناس اللي كيعرفوا يصايبوا المرقه، وكاينين الناس اللي ما كيعرفوش يصايبوا المرقه. يلا المتابعين ديالنا العزاز، ما تنساوناش من اللايكات. اللي شاهد الفيديو يدير like الفيديو، دير واحد التعليق للتحفيز باش تحفزوا الفيديو يطلع ويشوفوه الناس، لان المشاهدة عندي ضعيفة. واخا راه المشتركين كيتزادوا، ولكن راه زعما ما كيشاهدوش ليا الفيديوهات كاملين. الله يعطيكم صحيحتكم، اللي اشترك في القناة يشاهد ليا الفيديو مشاهده كاملة باش القناة تستافد وتستافدوا حتى نتوما. انا كنعطيكم شي حاجة اللي كتستافدوا منها. صافي، وغادي نخليه بحال هكا يرتاح لمدة نصف ساعة، عاد باش نرجع ندير الزيت ونقليه. ودابا غادي ندير الزيت. هانتوما كما كتشوفوا انا كنطيب به هذا، كنطيب به هذا اللوسر كيكون شوية خفيف، ما تكثروش الزيت، لان الا كان عندكم اللحم فيه الشحمه ما تكثروش الزيت، الا كان عندكم ما فيهش الشحمه ديروا حسب الرغبة ديالكم، كل واحد واش كيعجبو. المهم المرق اللي كيكون ميدوم شوية راه كيكون زوين، كيجي لذيذ. ودابا غادي نحطوا المريقه ديالنا تقلى تقريش. هانتوما كما كتشوفوا نقليو الحيمات ديالنا. اللي عنده السمن الحار يدير واحد الراس ديال الملعقه ديال السمن الحار، راه كيجي لذيذ، كيجي هائل. انا غندير غير هاد الكمية فقط. البصل الحار كيجي زوين مع اللحم، كيجي مع الدجاج. بالنسبة للناس اللي كيقول نكثروا البصله باش كتجينا الدغميره زوينة، راه غير الا كانت عندكم بصله خضاريه شوفوا الكمية اللي درت. الا كانت عندكم بصله العادية كركوبه ديروا غير وحده كبيرة فقط، راه الا كثرتوها راه كتجي حلوة. ديروا غير وحيده وخليو الروا ديالكم حتى ينشف، وغادي تجي التغميره غتجي زوينة وغيجي المرقه خاثره. جربوا هاد الطريقة اللي درت انا راه غتجي واعرة. ما تخليوش البصله تلصق ليكم. واللحيمه تيطيبوا على نار مهيله، ما تجهدوش البوطه باش تجي ديك المريقه طيب على خاطرها. من بعد ما تقلات المريقه دابا غادي ندير الماء باش نروي. هانتوما كما كتشوفوا لاصوص ديالو زوينة. هانتوما راه تقلى على خاطرو. ودابا غادي نضيف ليه كمية قليله من الماء باش يطيب فيها. وخليكم مع الفيديو حتى الاخر ما تشوفين باش تشوفوا الطريقة ديال اللحم بالزيتون والفريت. غادي نديرو غير كمية قليله من الماء، ما نكثروش. صافي. ها انتم دابا بعد ما طابوا اللحيمات غادي نديرو الزيتون. هانتوما كما كتشوفوا غادي نديرو الزيتون هنايا، نديرو واحد شوية ديال الحامض. سمحوا لي على التصوير لان مع البخار ما كيبانش الصورة واضحة. وغادي نخلي الكوكوط دابا محلولة باش ينشف داك الروا ويبقى ليا غير داك الروا خاثر باش يجينا داك المرق زوين. ونتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. هانتوما الفريت هو وجدته. درت هنا salade marocaine، درت هنايا درتها بالخيار والخس ومطيشه، ودرت زوقتها بالباربه من الفوق. ودابا غادي نحطوا المريقه ديالنا. بسم الله. جات معلكه زوينة تبارك الله ما شاء الله. جيبيه بالتليفون هنايا باش نوريهم المرق كيف جا. هانتوما معلكه مزويناته وخاطره. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وبارطاجيو، الله يجازيكم بخير، بارطاجيو باش الناس تستافدوا. هانتوما كما كتشوفوا مرقه خاطره ما شاء الله. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله.